الحمد لله رب العالمين يا رب. يا رب انصر الاسلام واعز المسلمين. يا رب اعل بفضلك كلمة الحق والدين. يا رب ثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ارفع رايات التوحيد في كل مكان، وارفع ذكر الحبيب محمد في كل زمان. اللهم خلص المسجد الحرام من المعتدين. اللهم اعد المسجد الاقصى الى رحاب المسلمين. ارحم ضعفنا وتول امرنا واحسن خلاصنا وفك اسرنا وبلغنا مما يرضيك امالنا. اختم بالباقيات الصالحات اعمالنا. احشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا. اشملنا بشفاعته. اللهم اوردنا حوضه ولا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده. واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها ابدا. امين امين. واشهد ان لا اله الا الله هو الواحد. اسمع الى قول البشير النذير سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه، وهو يقول: من قرأ سورة قل هو الله احد 11 مرة في اليوم ابتغاء مرضات الله نزع الله الفقر من بين عينيه وجعل غناه في قلبه وحشى قلبه بالحكمة. قل هو الله احد. سورة الاخلاص، سورة التوحيد. قال النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم لأبي ذر: يا أبا ذر إن جبريل يقرئك السلام. قال أبو محمد: يا أبا ذر لقد سألت جبريل هذا السؤال: أتعرف أبا ذر يا جبريل؟ فقال لي جبريل: وكيف لا اعرف ابا ذر وجميع ملائكة السماء تعرفه؟ قلت: وكيف عرفته ملائكة السماء؟ قال جبريل: عرفته بكثرة قراءته لقل هو الله احد. من الواحد؟ من الصمد؟ من القادر؟ من المقيت؟ من الحكم؟ من العدل؟ من المقسط؟ من المبدئ؟ من المعيد؟ من الرحمن؟ من علم القرآن؟ من خالق الانسان؟ من علمه البيان؟ من الذي جعل الشمس والقمر بحسبان؟ من الذي له النجم والشجر يسجدان؟ من المحيي؟ من المميت؟ من المعز؟ من المذل؟ من الرافع؟ من الخافض؟ من القابض؟ من الباسط؟ من الذي بيده الامر كله؟ من الواجد؟ من الماجد؟ من الواحد؟ من الواحد؟ من الواحد؟ وحد الواحد. لا اله الا الله اخلو بها وحدي. لا اله الا الله اثني بها عمري.
لا اله الا الله يغفر بها ذنبي، لا اله الا الله ادخل بها قبري، لا اله الا الله القى بها ربي. الله ربي، الله ربي لا اريد سواه. هل في الوجود حقيقة الا هو؟ الله ربي لا اريد سواه. هل في الوجود حقيقة الا هو؟ الله ربي لا اريد سواه. هل في الوجود حقيقة الا هو؟ الله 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 يا الله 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 سؤاله، يا من يجيب العبد قبل سؤاله ويجود للعاصين بالغفران، يا من يجيب العبد قبل سؤاله ويجود للعاصين بالغفران، واذا اتاه الطالبون لعفوه ستر القبيح وجاد بالاحسان. الله الله، اذا سألت فاسأل الله، واذا استعنت فاستعن بالله، واذا توكلت فتوكل على الله. واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله هو رافع لواء التوحيد، هو البطل الذي اعلنها صريحة مدوية في قلعة الاصنام. اسمع الى حبيب القلوب وهو يقول: ايها الناس جددوا ايمانكم. قالوا: وكيف نجدد ايماننا يا رسول الله؟ قال: اكثروا من قول لا اله الا الله. جددوا ايمانكم. من كان اخر كلامه لا اله الا الله دخل الجنة. ولقنوا موتاكم لا اله الا الله فانها زاد الميت. واذا مررت بالقبور وقلت لا اله الا الله رد عليك الاموات قائلين: والله يا هذا لو علمت فضلها ما غفلت عنها. وما من ساعة تمر على ابن ادم لم يذكر الله فيها الا ندم عليها يوم القيامة.
كيف نجدد ايماننا يا رسول الله؟ قال اكثروا من قول لا اله الا الله. سيدي ابا القاسم يا حبيب الله، فاحت بعاطر ذكرك الايام وتفاخرت بجهادك الاعلام، والله قد حياك في قرآنه فاهنأ فأنت السيد المقدام. فاحت بعاطر ذكرك الأيام وتفاخرت بجهادك الأعلام، والله قد حياك في قرآنه فاهنأ فأنت السيد المقدام. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما لاحت على الايك الحمائم. اما بعد فيا حماة الاسلام وحراس العقيدة، بالامس حمل البريد الي رسالة، فلما فتحتها واستمعت الى ما فيها شممت منها رائحة الخبث. فالسائل وقع قائلا هذه رسالة من مواطن غير مسلم، وقلت اقرأ الرسالة لأقف على ما فيها، فإذا هي قد احتوت على 4 أسئلة. السؤال الأول: إذا كان القرآن يقول عن المسجد الحرام ومن دخله كان آمنا، فكيف أذن الله لهؤلاء بالدخول؟ السؤال الثاني: لماذا لم يرسل الله طيرا أبابيل على الذين اعتدوا على حرمة بيته كما أرسل على جيش أبرهة؟ السؤال الثالث: كيف يأتي نبيكم بشرع لا يطبقه على نفسه، فشرعه لا يبيح الزواج بأكثر من 4 وهو قد تزوج أكثر من 4؟ السؤال الرابع: إذا كان القرآن والإسلام حقا، فلماذا قال الله لنبيكم فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك؟ إن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك. وكان التوقيع كما ذكرت لحضراتكم آنفا مواطن غير مسلم، ولذلك حولت مجرى الكلام ورأيت من واجبي أن أصحح مفاهيم هؤلاء الذين لا يعرفون ماذا يقولون. ومع الدرس 43 بعد 100 اسمحوا لي أيها الإخوة الأعزاء أن أميط اللثام وأكشف النقاب وأرفع الستار عن هذه القلوب التي هاجت فيها عقارب البرضاء وتحركت فيها تعابين الحقد. إن هذا الأسبوع كان أسبوعا حافلا بتشكيك المسلمين في كل موطن، في مصالحهم وفي وظائفهم وفي بيوتهم. تشكيك من غير المسلمين موجه إلى المسلمين